السلام، مدير مزرعة النموذجية لولاية سيدي بلعباس مكرة. أنا فرحانين بزاف على هذه الصدفة. كما يقول لك، أنا عيد الخميس قال لي أرواح أحضر، أنا حضرت كما يقول لك، وأنا نشوف الوجوه النيرة هذو تاع les anciens combattants كما يقول لك في الفلاحة، وحنا رانا عادة جايين في البلاد، كما يقول لك رانا عادة جايين. ودرك نتمنوا الفلاحة كما قال تبون، المسار التقني، المسار التقني، المسار التقني. رانا نشوفوا باللي la technicité في الفلاحة ماهيش كاينه. حنا ماذا بينا تكون المسار التقني، ونتمنوا المصالح الفلاحية و l'ONTA وشركه الحبوب يتعاونوا كما قال المدير. المصالح الفلاحية ماشي كل واحد يدير علاه، نتكاتفوا ونديروا اليد في اليد ونتعاونوا. l'UNPA le rôle تاعها علاش سموها الاتحاد الفلاح، الاتحاد الوطني للفلاحين الجزائريين، باش الفلاحين ما كانش فرق بين فلاح كبير وفلاح صغير وفلاح، كاع فلاح. هذاك مول كطار يساوي 100 كطار، مول كطار مول كطار كطار يدير 100. وحنا نتمنوا الاتحاد الفلاحين ثاني يروحوا الفلاحين تاع الجبال، خاطر كاين الفلاحة الجبلية رانا هاملينها في بلعباس، رانا نشوفوا غير السهول والفلاح الجبلية ما كانش، كيما تسالة، كيما مجيد السهاله، كيما درك حنا الناس راه كاين راهم كيما راهم مظلومين ومغبونين، ماذا بينا نعاونوهم وهذا ما كان. هذه مناسبة تأسيس أول تنظيم على المستوى الوطني اللي هو الاتحاد الوطني للفلاحين الجزائريين. هذا كان أول تنظيم تأسس تحت رعاية الراحل الرئيس هواري بومدين. ثانيا هذا الاحتفال ما هو إلا مناسبة للتعارف والتقارب بين إخوان والآباء الفلاحين والإدارة. لازم نعرفوا اللي كاين الثلاثي اللي هو les piliers تاع القطاع اللي هما المديرية والغرفة والاتحاد. ان شاء الله تكامل، ان شاء الله تناسق باش نروحوا بالولايه المصاف الولايات الكبرى، لانه ال potentiel كاين، كلش كاين. ان شاء الله يا ربي ننجحوا. تمنياتكم بالتوفيق وشكرا على الدعوة، شرف كبير لي. الفيدرالية الوطنية للمربي المواشي، وحنا الفيدرالية تاع الاتحاد التابعين لاتحاد الفلاحين، وهذا اليوم هذا النهار تاع التاسيس تاع الاتحاد. ونشوف شوية الفلاحة مش عارف كيف ما جاوش ولا مش عارف كيف الناس ما. المهم مرحبا بالحضور. حنا نديروا غادي نعاودوا الاتحاد، عاد ناسسوا من جديد. هذا بلعباس شوية كانت شوية غايبة، ونوقفوا نديروا اليد في اليد. هذا الاتحاد للفلاح وللموال، كون ما نتحدوش ما نجيبوش الصوالح، حنا ما نجيبوش الاخر تاعنا. حنا لازمنا نوقفوا مع المديرية تاع المصالح الفلاحية، نوقفوا مع الموال، نوقفوا مع الفلاح، ما نجوش ضد الموال ولا ضد الفلاح ولا نخدموا صوالحنا. حنا نخدموا الفلاح ونخدموا الموال، والفلاح والموال راه برا، كون ما يكونش عندها رجال مع الادارة ما ينجمش يقضي صوالحه. والفلاح الطاقة الكثرة تاع الفلاحين والموالين، الناس ما متفاهميش للادارة، هما خدامه ناس برا متخدمين برا، ما يعرفش الدعم كيدير، ما يعرفش الاخر، ما يعرفوش بزاف الحقيقة، ما كاينش اللي ما يعرفوش. والمهم الحمد لله حنا مازال كاين الفلاحة، مازال كاين رجال في بلعباس، مازال الاتحاد. هذا علاش يسموه الاتحاد؟ باش الناس تتحد، دير اليد في اليد مع بعضها بعض، وتتحد على المصلحة تاع الجميع، ماشي المصالح الخاصة. حنا رانا سامحين في صوالحنا، وانا نهضروا على الموالين، نهضروا على الفلاحين، وسامحين في صوالحنا، والله لا سامحين فيهم. الانسان الرجال يجي يديروا اليد في اليد ويوقفوا مع الفلاح اللي ما يجيش واللي ما يبقى بعيد عن الادارة، ويتفهم واش عنده حقوق، واش عنده واجبات، واش عنده. وهذا يوم نشكروا الامن الولاية اتحاد الفلاحين، ومرحبا بسيد المدير، راهم جابوه لنا فيه الخير ان شاء الله، وانسان خدام وراه كان في سعيدة. وجاتنا عند الناس دوك نتحركوا ان شاء الله، ما كان دراهم والو، بلاد الدولة واللي عند عقد امتياز يفوت، بلادنا الشراكة في البلاد، في ال domaine، في مير قطارات، les parcs فيهم 600 متر 1000 متر، وما هضر حتى واحد علينا، والحمد لله بالك على ربي. هذا دخلنا رئيس المكتب البلدي ونتحركوا مع الوالي، ونتحركوا مع رئيس ولاية، رئيس ولائيه، ونتحركوا مع المدير تبارك الله شبيبة، ونتحركوا معاهم. الوانا ما داروا لنا والو، ومازال دوسيات راهم كاينين، والشكر على المصدر تاعه. ورئيس اتحاد الفلاحين السيد بن حدو حسن، وبمناسبة ذكرى تاسيس اتحاد الفلاحين، الذكرى 48 تاسيس المكتب الاتحاد الفلاحين، نطلبوا من الازدهار والتوفيق، نطلبوا من الفلاحة تاعنا باه يتكتفوا على هذا le bureau تاع الاتحاد الفلاحين ويتجندوا، وان شاء الله نطلبوا التوفيق والازدهار ان شاء الله. مستوى هذا القطاع، وباذن الله ان شاء الله من الخير باذن الله. والسلام عليكم، شكرا لكم، بارك الله.